الخطا المبكر ديال المنتخب الوطني. كان بالنسبة لنا صدمه، والصدمه كانت قوية جدا، لان كنا ناويين بان المنتخب غادي يمشي يعني بعيد في افريقيا، خصوصا انه يعني الفريق عطانا واحد الامل في الاحصائيات بانه يتوفر على امكانيات، ولكن عدم الجاهزيه ديال اللاعبين وعدم الاستعداد بالنسبة لهم تيظهر لي بانهم كان هناك خذول، وهذا راجع لعدم التنافسية اللي كانت من قبل، وكذلك اللاعبين اللي كانوا مصابين المفروض ما كانوش يكونوا يشاركوا في المباراة. فتبين بان كاين هناك تحسن المباراة الاولى والمباراة الثانية خصوصا الشوط الاول، بداية بان كنا منتصرين، ولكن اللياقة البدنية اللي كانت نازله بواحد الشكل يعني ما تصورناش، لانه عارفين بان اللاعبين في الرطوبة وعارفين بانه يعني الظروف غتكون يعني ظروف صعبة، بدنيا ما كناش جاهزين، والدليل بان ما كنقدروش نستمتعوا وتكون هناك يعني حفاظ على الطراوه البدنية حتى الاخر. هذا هو اللي جعل باش الفريق الغابوني يرجع في التسجيل ويسجل وينتصر، بالرغم من ان سجلنا ضربه جزاء في اخر. واش المستوى كان ناقص ولا نقولوا غير المغاربة ما كانوش في نهارهم؟ شنو غنقول لك، بان اصلا بعد المستوى تاع البطولة كيكون ماشي مستوى عالي جدا، ولكن حنا كفريق وطني مغربي ماشي هذاك هو المستوى اللي كنخصنا ننظروا به، يعني كفريق وطني ماشي هذاك هو المستوى ديالنا. شكرا.